العاشرة مساء بتوقيت أسمر المحلي. مشاهدينا في كل مكان، نشرة الأخبار نقدمها لكم من تلفزيون دولة إريتريا، معكم فيها قاسم أحمد، ونستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. إصابة 7 مواطنين بفيروس كورونا. تركيب أجهزة إنتاج الأكسجين في مستشفى الإقليم الجنوبي المرجعي. توسيع خدمات مياه الشرب الصالحة في إقليم جنوب البحر الأحمر. استهداف مطار أربيل، والقنصلية الأمريكية تطلق سفارات الإنذار. أمريكا والناتو يعلنان لسحب قواتهما من أفغانستان بحلول 11 سبتمبر. وروسيا تبدأ تدريبا عسكريا في البحر الأسود. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة، نستهلها بهذا الإعلام من وزارة الصحة. أعلنت وزارة الصحة أن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم 15 من أبريل في مراكز العزل في أقاليم القشبركة والجنوبي والأوسط وجنوب البحر الأحمر أعلنت إصابة 7 مواطنين بفيروس كورونا، وظهرت إصابتان في إقليم القشبركة، وإصابة في تسني، وأخرى في قلوج، وإصابتان في مندفر بالإقليم الجنوبي، وكذلك إصابتان في أسمر، وإصابة في عصب بإقليم جنوب البحر الأحمر. في غضون ذلك شفي 7 مرضى كورونا، 6 في إقليم شمال البحر الأحمر وواحد في إقليم عنسبة، وبهذا بلغ عدد الإصابات بفيروس كورونا حتى الآن 3486 شفي، منها 3280، ووفاة 10 مرضى، ولا يزال 196 مصاب كورونا يتلقى الرعاية الصحية في المستشفيات. وزارة الصحة 14 من أبريل 2021. أعلن مسؤول وزارة الصحة في الإقليم الجنوبي الدكتور أمانويل مهرتاب بدء أجهزة إنتاج الأكسجين المركبة في مستشفى الإقليم الجنوبي المرجعي عملها المنتظم، وأوضح بأن أجهزة إنتاج الأكسجين لديها قدرة تقديم الأكسجين للمؤسسات الصحية العاملة في الإقليم والأقاليم الأخرى، مشيرا إلى أن متطلبات الإقليم من الأكسجين كانت تأتي في السابق بالإسطوانات من أسمرة. وذكر بأن الأجهزة تنتج أيضا محتويات طبية أخرى إلى جانب الأكسجين، وسيكون لها دور كبير لتطوير الخدمات الصحية ونجاعتها في الإقليم. وقال إخصائي طب الأطفال الدكتور سامسون أباي إن المرضى المحتاجون للرعاية الطارئة عامة والأطفال منخفضي الوزن والخدج المولودون قبل سابق الأوان يحتاجون بصفة خاصة للأكسجين، وقد تمكنوا من استخدام الأكسجين على مدى الساعة لتركيب جهاز إنتاج الأكسجين داخل المستشفى. وأوضح أن مدى خطوط الأكسجين من المصدر إلى غرف المرضى جعل الخدمة سريعة وفاعلة. ويوجد في الإقليم الجنوبي مستشفى مرجعي و4 مستشفيات و3 مستشفيات عمومية و9 مراكز صحية و41 عيادة وعيادتين لرعاية الأمومة والطفولة. أوضحت إدارة إقليم جنوب البحر الأحمر أن الجهود الجارية لتوسيع خدمات المياه أسفرت عن حصول 75% من قرى الإقليم على مياه الشرب الصالحة. وأفاد المدير العام لقسم التنمية المعمارية السيد مريم يوهانس عدم وجود بنية تحتية لخدمات المياه خارج مدينة عصب قبل الاستقلال، وكان المواطنون يقومون بتشييد خزانات تجمع مياه الأمطار حسب قدراتهم، وقد اتخذت خطوات جادة لإيجاد حل جذري للمشكلة. وذكر تنفيذ مهام إيجابية سهلت من حياة السكان بتضافر الجهود الحكومية والشعبية رغم التحدي الأكبر الذي كان لعدم وجود طرق تربط القرى المتناثرة في الأنحاء وأوضاع المناخ الحار. وأوضح القيام بأكثر من 200 دراسة هندسية و150 عملية حفر لإرساء 37 مشروع مياه يعمل بالطاقة الشمسية و52 بالدفع اليدوي و5 بمحرك الضخ، وبناء 50 خزان لتجميع المياه وحفظها لفترة أطول في المناطق التي بها شح المياه الجوفية، مما مكن من حصول 75% من السكان على خدمات المياه.
وأشار إلى تدريب عمال لصيانة مشاريع المياه عن قرب لتقديم خدمات مستدامة، مشيدا بالإدارة والترشيد التي يوليها المواطنون بمشاريع المياه. وقال المدير العام لقسم التنمية المعمارية في إقليم جنوب البحر الأحمر السيد مريم يوهانس إن البرامج المستقبلية تشمل توسيع المشاريع القديمة وإرساء مشاريع حديثة. يقوم مكتب القانون والنظام في مدينة حقات بجهود رقابية لضمان صحة وجودة عمل المرافق الخدمية. وأوضح مسؤول المكتب السيد الزيناوي ستيفانوس ضبط مواد استهلاكية منتهية الصلاحية في 22 متجرا العام الماضي تقدر قيمتها بأكثر من 20,000 نقفة، واتخاذ الإجراءات القانونية بحقها. وذكر اتخاذ إجراءات عقابية تفاوتت من الغرامات المالية إلى الإغلاق ضد المتاجر، خاصة محلات المتاجر التي تعمل خارج إطار المسموح به لها، ورفع الأسعار في فترة جائحة كورونا. مشاهدينا، فاصل قصير ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، فتفضلوا بالبقاء معنا. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، استهدف هجوم مطار أربيل الدولي بإقليم كردستان العراق الذي يتمركز فيه عسكريون أمريكيون وفق ما أفاد جهاز مكافحة الإرهاب في الإقليم، في حين تبنت مجموعة تسمى سرايا أولياء الدم الهجوم. وقال مسؤولو أمن أكراد في بيان إن صاروخا سقط بالقرب من مطار أربيل شمالي العراق، فيما سمع سكان المدينة انفجارا قويا في كافة أنحائها. وقال محافظ أربيل إنه لا أضرار مادية أو بشرية نتجت من الاستهداف الصاروخي للمطار. من جانبها قالت داخلية إقليم كردستان العراق إن المطار قصف بمسيرة مفخخة استهدفت مركزا لقوات التحالف الدولي. ويأتي هذا الهجوم بعد نحو شهرين من هجوم مماثل استهدف مجمعا عسكريا في المطار تتمركز فيه قوات أجنبية تابعة للتحالف الدولي الذي تقوده الولايات المتحدة لدعم العراق في مكافحة تنظيم الدولة الإسلامية. وسقط فيه قتلان بينهما متعاقد مدني أجنبي يعمل مع التحالف. قال الرئيس الأمريكي جو بايدن إن الوقت قد حان لإنهاء أطول حرب خاضتها بلاده، معلنا بدء سحب القوات الأمريكية من أفغانستان اعتبارا من الأول من مايو الممثل بشكل تدريجي، على أن يكتمل الانسحاب قبل ذكرى هجمات 11 من سبتمبر 2001. وكذلك أعلن حلف الشمال الأطلسي الناتو أن الحلفاء وافقوا على البدء بسحب قواتهم من أفغانستان بحلول الأول من مايو القادم. وقال بايدن في حيثيات قراره أن الإبقاء على القوات الأمريكية في مكان واحد أمر غير منطقي في ظل انتشار التهديدات حول العالم. وأكد بايدن في خطابه أن واشنطن ستدعم محادثات السلام بين الحكومة الأفغانية وحركة طالبان، لكنه حذر الحركة في الوقت نفسه من مهاجمة القوات الأمريكية أثناء انسحابها، وتوعدها بالرد إذا أقدمت على ذلك. في غضون ذلك، عقد الأمين العام للناتو ينسن ستولتنبرغ مؤتمرا صحفيا في بروكسل مع وزيري الدفاع والخارجية الأمريكيين لإعلان قرار الانسحاب المشترك. ذكرت وكالات أنباء روسيا أن البحرية الروسية بدأت تدريبا عسكريا في البحر الأسود قبل الموعد المتوقع لوصول سفينتين حربيتين أمريكيتين إلى المنطقة، في وقت اتهم وزير الدفاع الأوكراني روسيا بوجود نية لديها لتخزين أسلحة نووية في شبه جزيرة القرم. وأضافت الوكالات الروسية أن التدريبات تشمل سفنا من أسطول روسيا في البحر الأسود والمتمركز في القرم، إضافة إلى طائرات هليكوبتر وطائرات أخرى. وستشمل التدريبات إطلاق النار على أهداف على السطح وفي الجو. ويأتي هذا التطور في وقت قال فيه وزير الدفاع الأوكراني أندريه تاران أن روسيا تعتزم تخزين أسلحة نووية في شبه جزيرة القرم.
ومن المزمع وصول السفينتين الحربيتين الأمريكيتين إلى البحر الأسود هذا الأسبوع، في وقت تعبر فيه واشنطن وحلف الشمال الأطلسي عن قلقهما لحشد القوات الروسية قرب أوكرانيا وفي القرم بأعداد كبيرة. الخبر الأخير في هذه النشرة: أدى حريق اندلع في مدرسة قرب نيامي عاصمة النيجر إلى مقتل 20 طفلا حاصرتهم النيران داخلها دون أن يتمكنوا من الفرار. وبنيت أعصام هذه المدرسة من القش على غرار مدارس أخرى شهدتها السلطات بهذه الطريقة، حيث يجلس التلاميذ في بعض الأحيان أرضا. وقال قائد الجهاز سيدي محمد في تصريح للتلفزيون الرسمي أن النيران اشتعلت في 21 غرفة تدرس عبارة عن أكواخ من القش، وحاصرت نحو 20 طفلا. وأضاف أن رجال الإنقاذ وصلوا بسرعة وتم إخماد الحريق، لكن قوة النيران كانت هائلة. ونقل التلفزيون الرسمي عن شهود أن الحريق الذي لم تعرف أسبابه حتى الآن اندلع عندما كان الضحايا في غرف الدراسة. وانتقل رئيس الوزراء أوهومودو محمدو إلى موقع الحريق عند أطراف العاصمة وقدم تعازيه لأهالي الأطفال. مشاهدينا في كل مكان، هكذا انتهت نشرة هذا المساء. هذه تحياتي وتحيات الفريق العامل، ودمتم في أمان الله.